الاخوان تنصب عليا في 6000 درهم هنا في مدينة تطوان من طرف واحد الاخ ملتحي، وانا حاليا كنتواجد بالمحكمه الابتدائية اللي كاينه في تطوان. déjà دفعت قدمت الشكاية ديالي، وبالنسبة للطريقة كيفاش تنصب عليا وما الى اخره، مباشرة غادي ان شاء الله غنرجع لكازا وغادي نت satisfait، حيت شوية انا م stressé. غادي ن partager معكم كلشي بال détail، والصراحة بغيتكم تساندوني، حيت هذا اللي نصب عليا عاجبو راسو، كيسحب راسو راه فوق القانون. الله يرحم الوالدين، حيت عندي جميع les preuves وكلشي غادي ن partager معكم بحول الله. وبالنسبة للاخوان، هذه القصة اللي غنعاود لكم للعبره، الله يرحم الوالدين، حيت هاد الامراض والله العظيم اللي كيضر بالخاطر وبشدة خير. بالنسبة للاخوان، تواصل معي واحد السيد من اسبانيا برقم اجنبي، مغربي عايش في اسبانيا. صيفط لي audio، قال لي: خويا، انا راه كنشوف الفيديوهات ديالك، يعني راه متابع. قال لي: فاش تشوف ال audio ديالي صوني ليا. فعلا جيت صونيت ليه: السلام عليكم، كي داير اخويا؟ لاباس عليك؟ صحي بخير؟ امورك مزيان؟ صافي. المهم هاد الامور هادو، قال لي: اخويا، انا راه عندي واحد الاخ ديالي. قال لي: انا راه جيت لتطوان vacances وكنعيش في اسبانيا، عندي الوليدات، الحمد لله الامور مضبوطه. قال لي: انا راه من تطوان. المهم ما علينا، قال لي: راه عندي واحد الاخ ديالي في السبته المحتله. قال لي: راه déjà عنده واحد المطعم تمايا وكنجيبوا، قال لي هذا الامر، قال لي: كنجيبوا الدراري، كنصاوبوا لهم وريقات الاقامة وشهادة العمل. قال لي: وراه كيهربوا. قال لي: وهذا الامر هذا صراحة ما بقاش عاجبنا وبغينا شي دري، شي واحد يكون confiance. قال لي: حبذا تشوف لي شي دري يكون confiance، شي واحد تكون عنده اخلاق واداب وشي دريويش بهذا المعنى وبغى يحسن من الوضعية ديالو. قال لي: راه غنديروا ليه ان شاء الله 500 درهم النهار، اللي هي 15000 درهم للشهر. قال لي: ان شاء الله ونبقاو نزيدوا 600 درهم ان شاء الله الشهر الثاني و700 الشهر الثاني حتى ن fixer يو معاه بحول الله. بحكم عادي الاخوان، بالنسبة لهذا ال prix هذا راه عادي، راه تما راه كاينه الفلوس خير ان شاء الله، يعني زعما ما تجيكمش بزاف لا 40 نص. المهم ما علينا، صافي بحال هكا. قال لي: شوف لي شي دري، شي واحد يكون دريويش. وفعلا تواصلت مع واحد الصديق ديالي، وسبحان الله العظيم الصديق ديالي خدام و engagé، ما سلكوش الامر. ومن الخير مني ما سلكوش الامر، اقسم بالله الا من الخير. شي من وقعت لي هذا الامر انا والله حتى من الخير، واما مني ما وقعش لشي طرف اخر غيجي مني خير. ما علينا، شرحت للوالده، الوالد تا هو مساكن بقاو كيدعيو معايا وكذا. الوالد صراحة الوالد في الاول شك، اقسم بالله العلي العظيم. قال لي بحال هكا الخلاصه، قال لي: هذه affaire عوه من الاخر، عارف الحياة باش متبوخه et cetera. ما علينا، صافي تواصلت مع السيد، قلت لي: خويا حمزه، قلت لي صافي شوف، قلت لي غنتوكل على الله انايا. والسيد فرح وصيفط لي audio، قال لي: اخويا عبد الرزاق، قال لي تبارك الله فرحت بزاف مني غتجي انت. قال لي: والله الا واحد الامر زوين هذا، وانا كنعرفك مزيان وانت ولد الخير وكتقاتل مع الوقت. قال لي: والله الا فرحان. وصيفطوا للاخ، صيفط لي audio، قال لي: راه صيفط الاخ ديالي audio وتا هو فرح بزاف حيت غتجي نتايا. ما علينا، صافي سيدي، نهار الثلاث غادي نمشي لتطوان. déjà fixé ت معاه تمايا، شديت TGV ديالي، كلشي عندي. شوف واحد القضيه، راه عندي les preuves من A حتى ل Z. شي هذا ال dossier هذا في كلشي، الفوتو ديالهم كاملين كاينين هنايا، حيت هما كانوا ثلاثة ديال الناس. خير ان شاء الله. ما علينا، صافي سيدي، نهار الثلاث غادي نشد départ. بقى كيصوني ليا: وفين وصلتي؟ وانت راك امانه ورا كذا هادي. قلت لي: خويا راه قريب ان شاء الله نوصل. صافي فعلا وصلت مع شي 5:30، صافي 6 كنت عنده في الرينكون. مشيت لقيتو جالس في واحد القهوه. السلام عليكم خويا حمزه، نهار كبير هذا، تبارك الله السيد ملتحي. تشوفوا صاحبي، راه هذا هو الراجل صاحبي، ترى هذا هو الراجل صاحبي. اما ديروش النية، الله يرحم لكم الوالدين، النية ما خداماش اخويا، والله ما خدامه، الله المستعان. ولكن شوف خير شي دابا هذا الشخص هذا بغى ربي الفرج يديروا على يدي انا، حيت انا عندي الفيديو ديالو مشدود في وجهه في كل شيء. حنا تابعين المسطره القانونية ان شاء الله حتى نشوفوا الامر كيفاش غيخرج، وبحول الله هذا شوفتو غتكون على يديا بحول الله ان شاء الله. صافي سلمت عليه، الامور مضبوطه، كي داير اخويا؟ كذا هادي. جلسنا، قال لي خدم عندي ال passeport، صوروا، صيفطوا الاخ ديالو، قال لي باش يباشر في الاجراءات. قال لي: واش جبتي معاك شي اورو؟ بحكم السبته كيخدموا بالاورو. قلت لي: الصراحة ما جبتش معايا الاورو. قال لي: شحال جبتي معاك؟ قلت لي: 6000 درهم. من فضل الله شحال جاي معايا انا غادي، اقسم بالله واحد 11000 درهم، عام 3 سنين وانا كنجمع فيها، خير ان شاء الله. المهم مشيت، سبحان الله العظيم، انا في info سولني على شحال جاي دخلني الشك. خير، مع العلم عادي، حيت هو déjà propose عليا قبل، قال لي: راه ضروري غتخصك الفلوس ديال الكرا، وبالنسبة لشحال ديال التكلفة شي حاجة بسيطة ديال الماكلة وكذا وما الى اخره. خير، قال لي: راه غنحتاجو نحولوها الاورو. قال لي: غنصوني لواحد ولد اختي غيجي عندي باش نعطيو الفلوس يمشي يحولها، وغنبقاو ان شاء الله انا وياك. خير، بحال هكا صافي. بحال هكا مشيت للطواليت حاشاكم، كنت déjà داير الفلوس هنايا في واحد البسطام دايروا لي الوالده. خير، جبت 6000 درهم وثقتها بالفيديو. ها تسمعني مزيان، سمعني مزيان هذا النصاب، سمعني سمعني، حيت انت نصاب ولكن راك مكلخ. انت قضيتي الغرض ولكن راك مكلف في نفس الوقت. وثقت 6000 درهم. السلام الاخوان، كذا كلشي غنحطوا لكم ان شاء الله في partie واحدة اخرى بحول الله. السلام الاخوان، ها هي 6000 درهم غادي نعطيها لي ان شاء الله باش يحولها. دخلني الشك صراحه، وانا عادي من طبيعتي اي حاجة كندير لها فيديو. مشيت عنده وثقته، فاش عطيته 6000 درهم جا داك السيد اللي يدعي انه روض اختو، سلم عليا، قال لي تا هو راه كيشوف فيديوهات ديالك خويا عبد الرزاق، كيف نتينا؟ انا فرحان مني شفتك. تا هو عندي، شوف، تا هو عندي الفوطو ديالو واحد كاملين كاملين كاملين، هما اربعة كاملين. شوف، كاملين الفوطوات ديالو كاينين. ها هو، شوف، شوف كاملين وليدي، كاملين كاملين. ان شاء الله غادي تطيحوا بحول الله وقوته، قوة القانون وقوه السوشيال ميديا ان شاء الله. نضنا، قال لي واش، قال لي لا، قبل ما نوضوا قال لي واش تغديتي ولا باقي؟ قلت لي صراحة باقي ما كليتش، وفعلا كنت باقي ما كاين والو، حيت كنت صراحة عيان وكذا، والطريق تكون داكشي غالي. قلت لي باقي ما كاينش. قال لي صافي، يلاه نمشيو ناكلو كذا ونعطيو للسيد يمشي يصرف. بدينا غاديين بحال هكا، وانا راه باقي داير فيديو، حيت صافي انا دخلني الشك. بان لي السيد هذا حمزة هذا، بان لي راه صافي راه غادي يمشي، وقال لي راه غيبقى معاك ولد اختي. قلت ليه بلاتي، قلت لي فين غادي تمشيو؟ قلت له نمشيو انا وياك اخويا حمزه. صافي تما ديك الساعة دخلني الشك، ولكن مع ذلك الاخوة راه تغابيت، راه دخلني الشك ولكن راه تغابيت، خير ان شاء الله. صافي بحال كي قلت لي نمشيو انا وياك كذا هادي، صافي بقينا مناقشين. قال لي صافي نمشيو لل resto ناكلو. صافي مشينا دخلنا لل resto، فيها الكاميرات، فيها كل شيء. جلسنا، demandينا داك الشيء كذا، حنا عجوج، انا وولد اختو. قال لي صافي شوف، قال لي انا غنمشي نصرف، بقى انت ولد الخوادريه هنا. صافي قلت لي صافي سير، اللهم يسر. صافي مشى ولد اختو. اش قال لي؟ une fois جلسنا شوية شافني كنصور، مع شافني وليدي كنصور ولد اختو ولا داك اللي كيدعي على ولد اختو، شدوا الماء في الركابي بهذا المعنى هذا. شوف، تخلع داك السيد ديال بصح، المهم عارف راسو اش داير. قال لي لا، وعلاش صورتيني وانا ومن هنا وهادي؟ قلت لي خويا انت عارفني كندير فيديوهات، كنوثق اليوميات ديالي، عادي جدا كذا من الخير. ما علينا، السيد stressa، قال لي غنمشي نجيب كارو. انا قلت لي يلا نمشيو نجيبو كارو. خرجنا بشحال هكا، مشى جاب كارو، بقى كيتكيف برا. انا جلست لداخل، شربت العصير، والله ما بغات دوز ليا الماكله. خير، شوية جا عندي، دخل، قال لي راه صونات ليا اما غنمشي عندها. قلت لي لا، ما غنتحركوا حتى بلاصة حتى يجي حمزه. صافي بحال هكا خرج عاوتاني، بقى واقف، قال لي انا غنمشي نجيب كارو اخر. صافي وانا نخرج عنده وشاد ال GoPro. هاد ال GoPro فيها كل شيء، فيها وجهه. عيط لواحد صحيب وجا باش يساندو باش يدعقوني، وفعلا فعلا دعقت واحد شويه. صراحة كنت متقل، عندي الشكاره. خير ان شاء الله، ما علينا. صافي بحال هكا خرج صحيبو، مشات، بدا غادي، قال لي انا غنمشي نجيب كارو. شوية قال لي انا غنمشي عند يما. قلت صافي، شديته بحال هكا، قلت لي اجي، غنبقاو تيجي حمزة عاد غادي نمشيو. صافي بحال هكا وبدا كيعربط وانايا وتفحومتي كذا هادي ومن هنا هذا الشيء، وكل شيء مشدود في الفيديو. شوف، دبرتوا عليها. شوف، بحول الله وقوته غطيحوا واحد واحد. بحال هكا شديتو، جا داك السيد اللي الصديق ديالو، بحال هكا خونا تا هو مخسر كذا. صافي بانت لي الامور كذا، انا موثق داكشي، قلت لي صافي سير. صافي هو يمشي. رجعت سيدي لل resto، صونيت لخونا. صافي خونا، شوف، بهذا المعنى صافي صمك عليا، ما بقى دوا معايا ما والو. صافي عرفت راسي قدر الله وما شاء فعل فيا، خير. وبالنسبة بعد ما تواصلت معاه، قال لي اسمع، قال لي سير عند البوليس، قال لي سير déclarer، قال لي سير déclarer. بحال شوف كيتحدى، شوف عاجبو راسو وشانت. النصيحة اللي نقدر نوجه لهذا النصاب هذا هو سير سلم راسك. عرفتي علاش؟ حيت راه واخا تواصل معايا تقول لي نعطيك الفلوس ديالك، لا الاخ الكريم. عرفتي علاش لا؟ حيت جيت وديا ودويت مع واحد السيد شمالي كيشوف فيديوهات ديالي، وصونالي ودوا معاه وشرح لي ال situation ويقطع عليه، قطعتي عليه، السلام عليكم. دابا بيناتنا القانون، سير سلم راسك قبل ما يتلاحوا les preuves وقبل ما يتلاحوا الصور ديالك، وربما الله اعلم شحال ديال الناس ناصب عليهم، غتكون النهاية ديال هذا النصب ديالك ان شاء الله بحول الله على ايديا. والله يجازيكم بالخير، الله يرحم لكم الوالدين. الامر اللي كنطلبكم وغنعاود نطلبكم فيه وغنعاود نطلبكم فيه، partagيو لي الفيديو. بغيت الفيديو ينتشر على نطاق واسع، واللي يقدر من الناس ديال صناع المحتوى يدوي على هذا الموضوع هذا كنكون شاكر لك. شي واحد من المنابر الصحفية بغاو يصوروا معايا كذا للعبره، مرحبا بالجميع. الله يرحم الوالدين، وحقي ان شاء الله غادي ناخذه في الدنيا قبل الاخره.